يحتوي أكثر من ملياري برميل من النفط. يبلغ إنتاجه 600 مليون طن من المواد البترولية، تساوي أضعاف حاجيات المغرب السنوية من هذه المواد، وتغطي متطلباته لمدة 30 سنة قادمة وأكثر. حقل إنسكان النفطي، هل سيجعل المغرب في نادي الدول النفطية؟ حكاية المغرب مع الذهب الأسود. لطالما كان المغرب يستورد 90% وأكثر من حاجاته النفطية من الخارج، ما يجعل اقتصاده دوما يرتبط بأسعار النفط العالمية. ورغم حدوث اكتشافات نفطية كثيرة بالمغرب، إلا أن الكميات المحدودة المكتشفة من النفط والغاز تجعل مردوده الاقتصادي أقل بكثير من تكلفة استخراجه. كذلك فإن استغلاله اصطدم بعقبات أخرى، مثل عدم وجود التقنيات التكنولوجية الحديثة اللازمة لاستخراجه، ما جعل تطوير مجال البحث العلمي بالمغرب ضرورة لتأمين التقنيات اللازمة لاستخراج الثروات الباطنية التي تضمها المملكة. ليبدأ المغاربة بالتعاقد مع شركات مقاولات دولية متخصصة بالتنقيب عن البترول والغاز بالبر والبحر لاستخراج الكنوز الباطنية المدفونة بالبلاد. ولهذا الهدف قدم المغرب تسهيلات لتشجيع المستثمرين الأجانب الذين ينشطون بالمجال التنقيبي، مثل إعفاء الشركات العاملة من الضرائب ل10 أعوام، والتساهل في منح التراخيص وتسهيل الوصول إلى الحقول المحتملة. كل ذلك من أجل جذب المستثمرين لتعويض النقص الذي تعانيه البلاد في مجال التنقيب عن النفط، لتفتح الإغراءات التي قدمها المغرب شهية الشركات والمجموعات الاقتصادية الكبرى المتخصصة في مجال التنقيب عن النفط، والتي بدأت بالتسابق للحصول على عقود التنقيب بالبلاد، خاصة أن المملكة تقع بالقرب من بلاد غنية بالنفط مثل ليبيا والجزائر، ما جعل احتمالات العثور على الغاز الطبيعي والنفط الصخري وغيرها من الثروات كبيرا جدا. وقد احتضن المغرب حتى عام 2019 ما يناهز 47 مشروع تنقيب موزعين على مناطق مختلفة من البلاد، 11 مشروعا منها تتعلق بالمعادن النفيسة، و9 مشاريع متخصصة بالمعادن الأساسية، و7 مشاريع لها علاقة بالتنقيب بالصخور والمعادن الصناعية، و4 للاستكشافات العامة، والثلاثة الباقون متخصصون بالطاقة الجيوحرارية والهيدروجين. وقد تطلع المسؤولون المغاربة من هذه القرارات إلى تأمين المواد النفطية الأساسية للمواطن المغربي مثل غاز الطهو، ووضعوا خطة لتنمية الصناعة المرتبطة باستخراج الطاقات الأحفورية لتكون بمثابة نقلة نوعية في مجال الانتقال الطاقي باستخدام الغاز لإنتاج الطاقة الكهربائية، سعيا لتحقيق الاكتفاء الذاتي فيما يتعلق بالاستهلاكات التقليدية. المغرب في نادي الدول النفطية. مطلع شهر أغسطس 2021 فجرت إحدى الشركات النفطية التي تعاقد معها المغرب للتنقيب عن النفط مفاجأة من العيار الثقيل تفاعل معها المجتمع المغربي بكل فئاته، إذ أعلنت شركة أوروبا أويل أند غاز المسجلة في بورصة لندن اكتشافها لاحتياطي ضخم من الثروات النفطية بسواحل أكادير بعد حفرها لمجموعة من الآبار في المنطقة البحرية على مساحة تغطي 11228 كيلومترا مربعا تقريبا. وقد قدرت أن الكمية المكتشفة تتجاوز الملياري برميل، وذلك في حقل إنسكان أوفشور الذي يقع في منطقة إنسكان قبالة سواحل أكادير جنوب المغرب، ممتدة على مساحة تقدر بأكثر من 11,000 كيلومتر مربع. وقد تم اكتشافه بعد حفر مجموعة آبار بالمنطقة التي تم إعلانها منطقة نفطية بالكامل بعد اكتشاف الشركة النفطية لكميات هائلة من النفط فيها، وذلك لأنها تقع على طول الساحل الغربي لإفريقيا، وهو شريط غني بالغاز والبترول، ما يبشر بظهور آبار أخرى بالقرب من حقل إنسكان الذي ستستحوذ شركة البريطانية على 75% من إمكاناته، بينما يأخذ المكتب الوطني للهيدروكربورات والمعادن 25% منها، وذلك تنفيذا للعقد المبرم مع الشركة والذي تبلغ مدته 8 أعوام، يستطيع المغرب بعدها الاستحواذ على الثروة الكاملة للحقل.
وقد شبهه الخبراء بحقل بوركوباين الواقع قبالة السواحل الأيرلندية. ووفق توقعات شركة أوروبا أويل أند غاز البريطانية، فإن الحقل يستطيع تغطية حاجات المغرب النفطية ل30 عاما قادمة، إذ من الممكن استخراج 2 ملياري برميل نفط من حقل إنسكان، وذلك وفق تقديرات الشركة، أي ما يعادل 600 مليون طن من المواد البترولية، وهي كمية تبلغ أضعاف حاجة المغرب لهذه المواد التي تتضمن البنزين والفيول والبوتان والغازوال وغيرها، إذ لا تتعدى احتياجاته 10 ملايين طن. وقد استبشر الخبراء باكتشافات نفطية أخرى في المنطقة الواقعة على خط بترولي ممتد من إفريقيا جنوب الصحراء، ويشمل ليبيا والجزائر والمغرب. ساوند إنرجي وإحياء آمال المغاربة. تعد شركة ساوند إنرجي البريطانية التي يرأسها بول ويلش واحدة من أهم المستثمرين في التنقيب عن النفط في المغرب، إذ بدأت حملتها في التنقيب في 5 مواقع، هي لالا ميمون الشمالية ولالا ميمون الجنوبية وحوض سبو ومولاي بوشتي الغربية وغرب سانتر. وللشركة أيضا استثمارات نفطية كبيرة في مصر قبل فتح أنشطتها بالمملكة المغربية. وقد أعلنت عام 2018 عثورها على مخزون كبير من غاز الهيدروكربون يقدر بحوالي 5 مليارات متر مكعب في منطقة تندرارا الشرقية. وفي نهاية عام 2020 وقعت الشركة مع المغرب اتفاقية لبيع الغاز الطبيعي لتشغيل المحطات الكهربائية، لكن انتشار فيروس كورونا عرقل أنشطة الشركة التي كانت تهدف إلى حفر 12 بئرا في حوض الغرب. منذ 10 أعوام وحتى الآن تقدر ميزانية الاستثمار المغربي في مجال التنقيب بملياري دولار، وذلك بالإضافة لمشاريع استثمار الشركات الأجنبية التي تتنافس جميعها لاكتشاف مخازن الذهب الأسود المغربية ضمن مساحة بحث تقدر ب170 ألف كيلومتر مربع، 22 منها على البر بينما تتركز 77 منها في البحر. لكن رغم ذلك ما يزال المغاربة يخشون أن تتلاشى آمالهم بحقل إنسكان، كما حدث عام 2000 حين أعلن اكتشاف احتياطي نفطي ضخم في منطقة مغربية تدعى تالسنت، وقيل حينها إن هذا الاكتشاف سيضع المغرب في مصاف الدول النفطية، حتى تبين أنه إعلان كاذب وأطلق عليها اسم كذبة تالسنت. فهل سيحقق حقل إنسكان آمال المغاربة ويجعل من مملكتهم بلدا نفطيا بامتياز، أم أننا سنقرأ بعد أعوام عن كذبة إنسكان؟